السلام عليكم خوتي، معكم مول الشكاره. ان شاء الله اليوم بغيت ندير واحد التحدي في الفيسبوك. كاين بزاف ديال التحديات، منهم اللي زوين منهم اللي خايب. بانت لي واحد الفكرة وبغيت نكبرها. كيف ما كتعرفوا الغرب داروا بزاف ديال التحديات، من بين التحديات انهم يعني داروا داك خوا على ريوسهم السطوله ديال الثلج، وحنا كمسلمين يعني العالم كله باسره تبعهم في هذا الشيء اللي داروا. ما كرهناش حتى حنا نأذنوا ان شاء الله، وتا هما يعني يسمعوا هذا الشيء ونشوفوا واش غادي يتبعونا ولا ما غيتبعوناش. واللي فيه ذره من الايمان اقل حاجة غادي يدير يعني partager الفيديو، والدعوة فهي للجميع. المهم كنتحدى ايكو دوزي سعد مجرد احمد شوقي، واي واحد كيحس بنفسه انه يعني عنده صوت زوين وبغى يوصل هاد يعني بغى يعني يتعاون معنا في هاد التحدي هذا، فمرحبا. الله اكبر، الله اكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.